يا أخي كل بني آدم خطاء. أنت الآن اعزم أنك ما تقع في المعصية، وإذا وقعت ثاني مرة تتوب، وإذا وقعت تتوب ثاني مرة، وإذا وقعت تتوب ثاني مرة، وإذا وقعت تتوب ثاني مرة، 1000 2000 3000 4000 يتوب الله عليك. فالحسن البصري جاء رجل قال له: يا أبا سعيد، أما يستحي أحدنا من ربه؟ يذنب ثم يتوب، ثم يذنب ثم يتوب، ثم يذنب ثم يتوب، ما يستحي الواحد من الله؟ قال الحسن البصري: ود الشيطان لو ظفر منكم بهذه فلا تملوا من الاستغفار. الشيطان وده يمسك عليك هذه، وده يدخل في راسك انه قضيه التكرار التوبه ترى مو مقبول. قال: فلا تملوا من الاستغفار، لو تذنب 1000 مرة ارجع 1000 مرة ويقبلك الله ويتوب عليك.